تصريح خطير من علي ماهر يفاجئ به الأهلي بعد فوزه على المصري، ويصفع صحفي زملكاوي تطاول على النادي الأهلي. شاهد ماذا قال. ولكن قبل أن نبدأ، لو أنت محب وداعم للنادي الأهلي فارجع الإعجاب بهذا الفيديو، ولا تنسوا أن تعطوا فمكم بذكر الله والصلاة والسلام على رسولنا الكريم. بعد فوز الأهلي على المصري لينتزع الأهلي صدارة الدوري ب11 نقطة من 5 مباريات فقط، ولديه مباراة مؤجلة. فقد صرح مدرب المصري علي ماهر وأدلى بتصريحات بعد انتهاء هذه المباراة مباشرة، وقال: أنا كنت أعلم جيدا أن مباراتنا أمام النادي الأهلي ستكون صعبة للغاية، وخاصة بعد فوز الأهلي على شباب بلوزداد الجزائري بسداسية مقابل هدف. فأنا ضغطت في بداية المباراة على النادي الأهلي، ولكن نجح لاعب النادي الأهلي إحراز هدف من ضربة حرة مباشرة عن طريق يحيى الله. فأنا صراحة كنت لا أتمنى مواجهة النادي الأهلي في هذا الوقت تحديدا، لأننا كنا متصدرين للدوري وكنا نأمل في مواصلة انتصاراتنا. وسأله صحفي زملكاوي وقال له: ما رأيك في عدم احتساب ركلة جزاء في الشوط الأول لمهاجم المصري فخر الدين بن يوسف بعد أن مسكه الشناوي في منطقة الجزاء؟ فرد وقال: أنا لا أتحدث في التحكيم، فأنا كنت أتوقع أن هذه ضربة جزاء، ولكن عندما شاهدتها ما بين الشوطين أدركت أنها ليست ركلة جزاء. فأنا أعلم أنك صحفي زملكاوي وتريد أن توقع بيني وبين النادي الأهلي، فهذا لن يحدث أبدا. فأنا أقول لك أن أكثر فريق ظلمت أمامه هو نادي الزمالك، ودائما أتعرض لظلم ولا أحد يتحدث عن ذلك، لأنكم تركزون فقط مع النادي الأهلي. فالأهلي لا يفوز بالحكام، وبالدليل أنه دائما يفوز بدوري أبطال إفريقيا، على عكس الأندية الأخرى إذا خرجت خارج مصر فإنها دائما تخسر، بينما في الدوري فإنهم يفوزون بالحكام. فنحن لعبنا مباراة جيدة أمام النادي الأهلي، ولكن الأهلي قال كلمته في النهاية كعادته حتى لو لم يظهر بالشكل الجيد. وفي النهاية شاركونا بآرائكم حول هذا الموضوع، ولا تنسوا الإعجاب بهذا الفيديو والاشتراك في القناة ليصل لكم جديدنا.